وبمناسبة عيد الشرطة، وجه الشعب المصري التهنئة لرجال الشرطة معربين عن امتنانهم لتضحية الرجال الذين يبذلون كل غال ونفيس من أجل الوطن. كاميرا رصدت تلك المشاعر. كل سنة وانتم طيبين، ويعني انتوا الامان بتاع بلدنا، ووجودكم مهم جدا بالنسبة لنا. يعني طبعا احنا بنشكرهم، يعني نشكر الشرطة في عيد الشرطة القادم ان شاء الله، وربنا يديهم الصحة ويقويهم. انتوا اساس الامن في مصر، اساس وانتوا حمانا في كل حتة. الشرطة كل سنة وهي طيبة، ودايما الشرطة في خدمة الشعب. انا عايز اقول حاجة لكل المصريين عن الجيش والشرطة، ورسالة لكل العالم. الجيش والشرطة دول اللي بيسهروا وبيتعبوا من اجلنا، واللي بيموتوا من اجل بلدنا، واحنا لازم نحارب الارهاب ولازم نقف جنبهم. كل سنه وهم طيبين.